السلام عليكم حبايب مطبخ دودو، حبايب قلبي. جايه لكم بحاجه حلوه جدا. هنعمل الهريسه الليبي معاكم. ما شاء الله ما شاء الله، الهريسه دي بتبقى حلوه جدا. هنخش دلوقتي على المطبخ. نشوف الهريسه دي اتعملت ازاي. طبعا الخل، زيت الزيتون. نخش دلوقتي ونشوف الطريقه ايه مع بعضينا. مع مطبخ دودو. يلا بينا ندخل نشوف الهريسه الليبيه دي اتعملت ازاي. يلا بينا. السلام عليكم. حبايب مطبخ دودو. النهارده هنعمل معاكم الهريسه بتاعت الفلفل الحامي الليبيه. انا غسلت الفلفل وسبته في الهواء شويه. مسكته قطعته. معلش بقى الحته بتاعت وانا بقطعه كده اتمسحت. ف هنضربه في الكبه كده. ده زيت زيتون. حطيت عليه زيت زيتون. حطينا شوية خل. هنقلبه بالمعلقة كده لأن ده هيتطبخ على النار. الهريسة دي زي بتاعت ليبيا بالظبط. يعني أنا بيخلص الكيلو أو الاتنين كيلو برجع أجيب تاني. هفرمه تاني. أنا فرمته بس لازم يتنعم كمان شوية. الهريسة دي هتعجبكم جدا، ودي بقى طعمها جميل جدا جدا جدا. لازم نقلبها تقليبه كده عشان من فوق. على فكره انا جايبه كيلو الفلفل ده ب4 جنيه. نزلت السوق لقيت اللي عندي خلصت. آه انا بحب الحاجه الحاميه. على فكره الحامي كويس جدا جدا وبيحرق مع التخسيس، بيبقى جميل قوي. حطيت لها شويه فلفل اسمر، حطيت لها كمون، حطيت لها ملح، حطيت لها بابريكا، وحطيت لها شويه قرفه، وحطيت لها شويه جنزبيل. كده قعدت اضربها شويه، افضيها بس على النار وارجع لكم تاني ونشوفوها مع بعضينا. حبايبي حطيناها على النار، تاخد لها نص ساعه كده او تلت ساعه لاني انا عايزه اطبخها. حطيت لها طبعا زي زيت زيتون زي ما قلت لكم، حطيت لها خل، حطيت لها معلقتين توم مفروم. بتفضل على النار لغايه ما تستوي خالص. الهريسه دي بتبقى فضل عندك في التلاجة، جميله جدا جدا جدا، وبامانه ما حدش خدها مني الا لما اشكر فيها. طبعا في ناس كتير مننا ان احنا بنضرب الفلفل في الكبه ونشيله في التلاجة، لا لما بتطبخ بتبقى افضل. كنا بنجيبها من ليبيا ديت زمان، كانت بتبقى العلبه بقد كده. بصوا كل انتي ما بتحطيها بصي لونها بتتغير. ده غير ده انت ممكن تعمليها سندوتشات لو انت بتحبي الحامي. انا مش قادره اقول لكم ان انا كنت بعمل منها سندوتشات حلوه جدا. عملت كشري مصري، عملت اي اكله بتنفعني في التلاجة. ده كيلو ربع فلفل جبتهم ب5 جنيه. تعتبر مش فلوس طبعا. وباذن الله باذن الله من بكره كده ناويين كده ندخل مع بعضينا في نظام اسمه نظام الكيتو. الكيتو دايت ده حلو جدا جدا جدا، بس انا بقول لكم عشان ايه نمشوا مع بعضينا ونوزنوا نفسنا. الكيتو دايت ده بالنسبه للدهون، بتاكلي دهون عشان تقتلي الدهون المتراكمه. انا عملته طبعا شهرين وبعد كده دخلت على النظام التاني لان كنت 67. فدلوقتي بقى لما سبت نفسي المصيف وكده وصلت 75، فقلت لا ادخل اخش شهرين 3. انتي المفروض ما تطوليش عن 6 شهور. بس النظام حلو جدا جدا
وهيعجبكم. وباذن الله كل يوم هنوريكم الاكل بتاع الكيتو وهنمشوا مع بعضينا. والهريسه دي هتنفع في الكيتو طبعا جدا. وهعمل معاكم الطحينه، لان الطحينه في نظام الكيتو ما ينفعش يخشها دقيق. ممنوع ناكله عيش، ممنوع ناكله مكرونه، ممنوع ناكله فول، ناكله عدس، ناكله بزله. في حاجات كتير هنتكلموا عليها وهنعرفها لكم. فعشان كده النهارده انا طبعا كنت بجيب حاجات فما صورتش معاكم اول يوم. انا اول يوم النهارده اللي هو السبت، فنزلت اجيب الزبده اللورباك ومحضره حاجتي كلها. وجبت الهريسه ديت لان انا بحبها، وجبت مخلل ليمون وجبت زيتون. فباذن الله باذن الله نبدا مع بعضينا، وهعمل لكم بكره من اول الفطار احنا هنفطر هوريكم الغدا هنتغدى بامانه انا لما بفطر وبتغدى ما بعرفش اتعشى بالليل، مع ان المفروض ان انا اتعشى. ممكن لو جعت اعمل لي كوبايه كاكاو بالميه او بكريمه الخفق. باذن الله باذن الله نخش مع بعضينا كده بقى ونشوفوا مين اللي هيسابق ومين اللي يخس اكتر. وكل الوزن ما بيبقى اكتر كل ما بتخسي اكتر. يعني انا بالنسبه لي عشان وزني 75 مش هيبقى عندي حرق كتير، بس هنزلهم باذن الله خلال شهر او شهرين، ان انا ادخل يعني في الشهر ممكن اوصل ل70، انزل 5 كيلو ونص دول باذن الله. واحنا مع بعضينا كده وبنشجع بعضينا. وما تخافيش، يعني انت هتفتكري ان انت هتجوعي، لا لا لا، بجد السمنه البلدي مع زيت الزيتون بتشبع جدا جدا. انا فتره الساعه 9 النهارده، الساعه 5 ونص عشان اتغدى، ودلوقتي الساعه 11 ونص بالليل، وحاسه ان انا واكله وشبعانه، فمش قادره خالص طبعا. فباذن الله مع بعضينا كده ونجرب مع بعضينا وندخل مع بعضينا ونشجع بعضينا، عشان تعملوا لي لايك وشير واحلى كومنتات لمطبخ دودو. ونسيب الهريسه شويه على النار وارجع لكم تاني. حبايبي رجعت لكم تاني. عملت البرطمان دوت، بص المنظر بجد بجد هتعجبكم جدا. وعملت العلبه الكبيره ديت. طبعا الفلفل دلوقتي رخيص، ففرصه ان احنا نجيب كيلو 2 كيلو ونعملها وندوق حبايبنا ونعرفهم برضو الطريقه ونقول لهم على الطريقه. زي ما قلت لكم جبت الفلفل غسلته نشفته بمناديل، قطعته وضربته في الكبه لان اللقطه دي راحت مني معلش. وحطيت ملح وحطيت كمون وحطيت فلفل اسمر وحطيت قرفه وحطيت جنزبيل وحطيت بابريكا وحطيت طبعا زيت الزيتون، حطيت الخل. طبعا حريه شخصيه لو انت مش عامله رجيم او حاجه، عشان انا ماشيه على نظام الكيتو دايت زي ما قلت لكم، فلازم السمنه البلدي او الزبده الورباك او زيت الزيتون اللي هو على البارد. يعني ما هو بص اكل معين لان ممنوع عيش ومكرونات. بصوا الهريسه عامله ازاي، جميله جدا جدا تستاهل بقكم. وانا بعمل لكم يعني احسن فيديوهات واحلى تكلفه. لو عندك سمك برضو انا حاطه فيها توم، هتملحي سمك هتحشي منها، هتاخدي معلقه وتكملي ملح وكمون وتحطيها في التلاجة. لو عملتي كميه كبيره شيلي منها في الفريزر. عملتي كشري مصري هتلاقي صينيه بطاطس خلتي معلقه، عملتي فاصوليا بتمشي مع كل حاجه، عملتي بابا غنوج خدتي معلقه، بس طبعا دي نار لان دي هريسه مستويه حته كده كفايه. انا بالنسبه لي الحته ديت شويه عشان انا بحب الحامي. وبتمنى انها تعجبكم وتنول اعجابكم، ومستنيه بقى منكم لايك وشير كده واحلى لايك لدودو، وتكفي تعليقاتكم وتكفي كومنتاتكم اللي رفعاني لفوق ومخليه نفسيتي زي الفل الحمد لله. وربنا يخليكم لمطبخ دودو. شكرا لكم.